بعد ما بديت الماركة الاولى ديالي واللي هي بيليت، واللي خيطت فيها بزاف ديال les designs وخرجت بزاف les collections اللي الاغلبية فيهم ديال الدراري، كنت عارف انه عالم الموضة واسع وفيه بزاف الفرص فين انك تقدر سوا تبدع سوا تميز. والحمد لله انه قدرت نبني اسم ديالي في ال social media، والناس ولات تعرفني سواء ب les designs ديالي ولا حتى بالجودة اللي صنعتها. ولكن من وسط هادشي كامل كان محيرني واحد السؤال ديال بصح، هو علاش les marques ديال لانجري ولا nightwear ديما تيكونوا دايرينهم غير البنات؟ واش ضروري ان الانسان يكون مرا باش انه يفهم الاحتياجات ديال البنات كاملين، سواء في الاناقة ديالهم، في الراحه، وحتى في الثقة في النفس؟ وهنا وانا نقول علاش ما نكونش انا اللي غنبدل هادشي كامل. اول حاجة درت هو جمعت ال team ديالي واللي فيهم بنات بطبيعة الحال، وثاني حاجة هو درنا واحد l'étude de marché اللي كبيرة وعرفنا فعلا شنو خاص والمشكل فين كاين. والحاجة الثالثة اللي مهمة بالنسبة لي بزاف هو انه تواصلت مع خبراء سواء في المغرب سواء خارج المغرب، وعطاوني نصائح كثيرة اللي بطبيعة الحال غادي نطبقها في هذه الماركة الجديده. وهذا الشيء كامل ماشي غير باش نصنعوا واحد الماركة جديدة ديال الملابس الداخليه، وانما واحد الماركة اللي غادي تخلي كل مرة تحس بهذيك الانوثة ديالها وتكون مرتاحة وهي لابسه داكشي اللي بغات. اخيرا الحلم قرب يولي حقيقه، وقريب غادي نطلق لكم هذه الماركة الجديدة اللي غادي تكون عندها علاقة بالملابس الداخلية ولا بملابس النوم، اللي بطبيعة الحال غادي تكون شي حاجة اللي ناضيه، مريحه وفخمه في نفس الوقت، اللي غادي تخلي كل مرة تحس بهذيك الانوثة ديالها. واهم حاجة في هذا الشيء كامل هو انه تواصلت مع بنات اللي déjà متبعيني في ال social media، سولتهم بزاف ديال الاسئلة وخداو من وقتهم وجاوبوني وقالوا لي كاع المشاكل اللي لقاو، حيت الماركة الجديدة ماشي غير ماركة وصافي، وانما ماركة اللي مبنية على الانصات، الفهم، الابداع في نفس الوقت. حيت في هذا الشيء كامل ماشي مهم شكون اللي تيصنع، ولكن اهم حاجة هو انه شكون اللي تيلبس، شنو تيكون الاحساس ديالو فاش كيلبس. في الفيديوهات الجايين غادي نبارطاجي معكم processus كاملو من كيفاش اخترنا السمية ديال la marque وعلاش اختاريناها بالضبط، حتى النهار اللي غادي يكون فيه ال lancement واللي غادي نشاركو معكم فيه les détails كاملين. الا كنتو حتى نتوما مهتمين بانكم تعرفوا ال processus كامل شنو فيه، خليو لي في التعليقات الكلمة ديال processus باش نحط لكم الفيديو الثاني ونشاركوا هاد المراحل كاملين، باش تكون حتى نتوما الماركة تشوفوها كيفاش غادي تبدا وكيفاش غادي تلونسا. تهلاو.